سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة تكسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون العين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.